قال لي اسمعي يا بامبا، خير خير يا ابو سيد. ايه رأيك لو نوفر لنا كل شهر من المهية قد 2 3 جنيه، وحاجة نلاقيها وقت عوزة؟ قلت له اسيبني افكر بقى يا ابو سيد، وخدت بعضي وجري على الشيخه دفيده عدل. وانا يا اختي يا دوبك شربت الفنجان، وست دفيده بصت فيه وراحت شاقه. اتبي يا اختي الراجل ناوي يتجوز عليا، وبيحوش المهر ويقول لي بيدبر. وحياتك قعدت بعزق لما الدين بقى راكبنا، ومبقناش عارفين نسدد ايه ولا ايه ولا ايه. وبالشكل ده طبعا ضمنت ان الراجل ابو عين زي غدا مش هيقدر يتجوز عليا. بس يا اختي اللي استغربت له اني بعدها خدت دور كده بعيد عنك، وما بقتش لاقي حق الروشتة، والراجل يقول لي بقى يا بامبا لو كنا حوشنا، مش كنا لقينا فلوس تحت ايدينا في الظرف ده؟ وحياتك ما عرفت ارد على الراجل. اصل بيني وبينك بقى الشيخه تفيده ما شافتش دور العايه ده في الفنجان، مع ان ما فيش حاجه تخفى عليها ابدا. لكن تقولي ايه بقى في العياده؟ كان مستخبي فين؟ كان مستخبي يا اختي تحت سكه السفر. اسمتي واخر صبري. وحياتك واخر مره يا اختي رحت اخد رايها ادخل سيد ابن كليه الحقوق ولا البوليس، لقيتها يا اختي مش موجوده وشقتها مسمكره. اتبي يا اختي واحد جه يشوف الفنجان، وقعدت تشوف له الحاضر والمستقبل، ولا شافتش انه مخبر وكان جاي علشان يقبض عليها. ومن يومها وحياتك احوالي ارتبكت، مش لاقيه حد استشيره ويكون مضمون زي الشيخه تفيده. إلهي وأنت جاي فك سجرها عن قريب يا رب. بقول إيه يا أختي، تعرفيش يا حبيبتي واحدة تشوف الفنجان ولا تضرب الوادع ولا تفتح الكوتشينة بس تكون مضمونة زي الشيخة تفيدة؟ بتقولي إيه يا أختي؟ رزق الهبل على المجانين، الله يسامحك. يعني أنا مجنونة؟ طب قولوا لي بقى، هلاقيها منكم ولا من أبو سيد؟ يا عيني عليا.